عسلامة مرحبا بكم في برنامج عندي فكرة، موعد جديد يجيكم كالعادة كل نهار سبت من 11 إلى نص نهار ونص، تتعرفوا فيه على المتبرين نتاعنا، على الافونسمون نتاعهم، على تقدم مشاريعهم. كيف العادة أدريس واحدة باش تسمعوا عندي فكرة على اكسبريس اف ام، وتسمعونا زادة وتشوفوا لي فيديو على سيت عندي فكرة .tn. تجيكم كالعادة عندي فكرة، وكما قلت لكم كل نهار سبت بالاشتراك مع تونيزي تيليكوم انتربريز. أيضا ما ننساوش شركائنا اللي الجمعة اللي فاتت تعاونونا برشا كيما لاتوج والام اس بي في الفورماسيون. على ذكر الفورماسيون، اليوم بعد الفورماسيون اللي سمعتوها الجمعه اللي فاتت واللي قدمتها مدام سونيا لوغاني ديريكتريس دو كوميونيكاسيون في تونيزي تيليكوم على البلان دو كوميونيكاسيون، اليوم جاء الوقت باش يقدموا الجروب الاول نتاع لي كانديدا شنو قراو، شنو تعلموا، شنو خدموا، وشنو حضروا كوم بلان دو كوميونيكاسيون ديفيرون للمشاريع نتاعهم. خاطر كيما تعرفوا كل مشروع عنده البلان دو كوميونيكاسيون نتاعو، عنده البودجي ماركتينغ نتاعو، وعنده خصائصه ولي سبيسيفيسيتي نتاعو. الكل كانديدا مشارك معنا في عندي فكره. اليوم باش يتعداو 6 من لي كانديدا نتاعنا باش يقدموا قدام لجنه التحكيم لي بلان دو كوميونيكاسيون اللي حضروهم بعد الفورماسيون ان كوميونيكاسيون. دونك باش نستقبلوهم ونبداو تو سويت مع الكانديدا الاولاني. باش نبداو مع اول كانديدا اليوم باش يقدم البلان دو كوميونيكاسيون نتاعو او استراتيجي دو كوميونيكاسيون بعد الفورماسيون اللي عملها عند مدام سونيا لوغاني في ام اس بي. نستقبلوا تو سويت ان كانديدا عنده بروجي في الهاي تك، حاجه جديده، ابليكاسيون سمارت تاكسي. ابليكاسيون هذيا كمان حتى حد ما يعرفها وما توجدتش في تونس قبل، دونك نتصور يلزمها برشا كوميونيكاسيون. نستقبلوا تو سويت فهمي صحنون. كما قلت اون فا اكسبلوتي لي ريزو سوسيو اول حاجه باش نوصلوا لابليكاسيون لوتيليزاتور اللي عنده السمارت فون. دونك علاش لي ريزو سوسيو؟ على خاطر الكليون تاعنا هو معناها انسان عنده لي اي تيك، دونك عنده سمارت فون. دونك ما نلقاوش خير من فيسبوك ولا لي ريزو سوسيو باش اون انسيت التيليشارجمون اللي باش يكون غراتوي نتاع الابليكاسيون هذه على السمارت فون. La Facebook, une bonne campagne, ça va coûter à peu près 15 000 dinars. Donc, pour un nombre important de downloads. Ou sinon, بالنسبة للتاكسي، تاكسي باش نعتمدوا أكثر حاجة على en fait يلزمنا نمشيو احنا للتاكسي. زاد البوش اوري التاكسيسيه باش يشوفوا بعضهم عندهم الابليكاسيون هذه، عندهم اللوجو انستالي في التاكسي نتاعهم نتاع سوليسيون تاعنا. دونك احنا زاد باش نعملوا دي كومباني من بعد في لي ميديا باش نحطوا دي فيديو اللي يفون اكسبليكي البرانسيب نتاع سمارت تاكسي. كيما قلت المره فاتت on va négocier la possibilité باش on exploite l'existence de les opérateurs باش نبيعوا à travers on cherche un partenariat avec un opérateur. معناها نبيعوا à travers un opérateur. علاش؟ على خاطر l'opérateur عنده les boutiques نتاعو، دونك باش نوصلوا اكثر للي تاكسي في تونس كل on va utiliser le poids نتاع l'opérateur في الحكايه هذه. حاجه اخرى، l'opérateur باش يعطي un caractère sérieux للابليكاسيون نتاعنا، دونك باش تعاوننا برشا. فوالا grosso modo هذيك كيفاش باش نوصلوا الفكره نتاعنا. يعطيك الصحة فهمي. أنا باش نخلي لي ممبر دو جوري هما اللي يعطيوك رايهم. نبدأ بك أنت سي مهدي الخميري. دونك سمعت فهمي، شفت حتى الأوراق اللي قدمهم، لا ماكيت براتيكمون دو لابليكاسيون اللي باش يعملها. شنو رايك في خدمة فهمي اليوم؟ والله عطينا معناها شوية ان بو، خاطر جو كونسونطري مش على البروجي كله حكينا فيه، مي على جوست على لو بلان دو كومونيكاسيون. دونك حكينا شوية على الفيسبوك، عطينا بودجي 15000 وعليه 15000 من بيرسون دغيير. بون ومن بعد قال بون حكى في دي لوغو في التاكسي، مي حكى لنا قال باش نعملوا دي فيديو على لي ميديا. شنو الميديا؟ خاطر البلان دو كومونيكاسيون تحكي لنا الميديا، قال باش نعملوا في لي ميديا كومباني نحطوا فيهم فيديو. لو بوت في البلان دو كومونيكاسيون سكو باش تحكي شنو باش تعمل في الميديا. دونك اسكو فيسبوك هو ولا دوتر ميديا، سي لي دوتر ميديا، سي سا لو سوجي نتاع البرايم نتاع اليوم. معناها فهمي ما قنعش لي ممبر دو جوري اليوم. لو بلان دو كوميونيكاسيون اللي قدموا كان جينيراليست برشا وما عطاش لي ديتاي اللي يستناو فيهم اعضاء لجنه التحكيم. فكره الابليكاسيون سمارت تاكسي عجبت سي مهدي الخميري اللي اختار انه يعطي الفرصه لفهمي باش يحقق حلمه. اما في اللي برايم الاخرانيين الاداء نتاع فهمي كان باقي متوسط، قعدوا في يديه كان 4 جمعات لازموا يستغلهم كيف ما يلزم باش يبهر لي ممبر دو جوري ويربح في عندي فكره.
نواصلوا في استقبال لي كانديدا نتاعنا اللي باش يقدموا خدمتهم في البلان دو كوميونيكاسيون. ذكر بعد الفورماسيون اللي تلقاوها في ام اس بي من عند مدام سونيا لوغاني ديريكتريس دو كوميونيكاسيون في تونيزي تيليكوم، اللي قدمت لهم فورماسيون تقريبا دامت اكثر من 4 سوايع، تعلموا فيها برشا حاجات ان شاء الله يكونوا اللي تعلموه باش يطبقوه اليوم قدام لجنه التحكيم نتاعنا. باش نستقبلوا تو دو سويت كيلكان كي ايتي ايباتون المره اللي فاتت وعمل اناليز فينانسيير طياره برشا، محمد امين بن طاهر اللي عنده مشروع سوسيتي دو ديفيرتيسمون اي ايكول دينيسياسيون او ميتيي دو سيرك. سي محمد امين المره اللي فاتت بهر لي ممبر جوري، المره هذه اسكو باش يعمل نفس الحاجه والا لا؟ ان شاء الله نتمنى له الحظ الطيب. باش نستقبلوا تو سويت محمد امين بن طاهر. بالنسبه للاستراتيجي دو كوميونيكاسيون تاعنا اخترنا باش نعملوا كوميونيكاسيون ديريكت، كوميونيكاسيون انديريكت، كوميونيكاسيون بوش او غي. وان شاء الله زاد كان ربحنا في ليميسيون هذه باش نعملوا زاد على اكسبريس اف ام باش تعملنا اون كوميونيكاسيون في الغاديو. دونك احنا اخترنا كاسم للبروجي نتاعنا اللي هو سيرك جوكر، كسلوغان لونيفير دو كرياسيون اي دو ريف. اللوغو اللي هو موجود قدامكم اللي فوسطو 4 كولور اللي هما لي 4 كولور دو سيرك. وزادا عندنا بيرسوناج باش نخدموا عليها اللي هو لو كلون جوكر اللي هو باش يكون لو بيرسوناج دو سيرك. كيف ما حكينا في الحصه الفائته انه احنا في الدراسه الماليه نتاعنا قلنا نحن مشروعنا باش نبداوه عام 2014، عندنا 6 شهور باش نحضروا فيهم البروجي، وعندنا 6 شهور هما اللي باش ينطلق فيهم البروجي نتاعنا. دونك البوبليسيتي نتاعنا والاعلام نتاعنا باش نبداوه ب 30 يوم قبل انطلاق وقبل افتتاح البروجي، يعني بشهر. بيان سور باش نكونوا احنا ناجحين ونجموا نخدموا، مش باش نخدموا احنا هذا الكل باش نخدموا، دونك باش نعاونوا زاده معنا على بواد دو كوميونيكاسيون هي اللي باش تخدم معنا الحاجات لي زيدي هذوما. باش نبداو اول حاجه بتوزيع لي زافيش نتاعنا للي كليون نتاعنا اللي هما المدارس ورياض الاطفال والجمعيات وفي الشارع وعلى الناس، ولي فلاير للناس الكليكا. وباش نعملوا ان سيت انترنت، سيت انترنت هذا باش يكون لي بالفيسبوك والتويتر واليوتيوب، و افيك ان سيرفيس اس ام اس اللي هو باش يوفر لنا لي رونسينيمون نتاعنا. الور السيت هذا اول حاجه في بدايه ال 30 يوم، يعني في ال10 ايامات الاولى باش نحاولوا نوزعوا احنا لي زافيش، وباش نحاولوا زاده على الفيسبوك وعلى التويتر وكذا نحاولوا احنا نعمل دي زيفينمون باش توصل المعلومه اكثر للكليون تاعنا. وزاده الكليونات اللي احنا باش نمشيو نعلقوا عندهم لي زافيش نتاعنا اللي هما رياض الاطفال والمدارس، باش نتفاهموا معاهم اللي احنا نجموا نعملوا دي كلوب عندهم. دونك باش تصير لهم من تاريف سبيسيال اذا كان هما يحبوا يعملوا كلوب عندهم هما في رياض الاطفال نتاعهم، ولا يحبوا يجيبوا لنا صغيراتهم للكلوب نتاعنا في اوقات معينه وكيك نعملوا لهم تاريف سبيسيال. ومعاهم هما باش نحدوا الاوقات اللي باش نعمل فيهم ان سبيكتاكل بوبليسيتير باش يكون خاص بالكلوب اللي باش يصير عندنا. خلينا نبداو بسي وليد بالحاج عمر، خليل هشام الاحمر انا نحيي سي وليد. دونك سمعت التقديم نتاع امين، كل شيء يظل لي واضح. اش عندك شنو عندك باش تضيف وشنو باش تلاحظ الامين؟ والله اللي باش نلاحظوا انا اسونسيلمون مي بون اللي يسمعوا فينا يدوف كومبراندر اني انا عندي خشم كان سمعتوا لافوا نزال شويه راهو من الخشم تاع الكلون. مانيش مريض ولا عندي جريب ولا حاجه. لا انا اللي عجبني سي كو d'abord manifestement il applique الحاجات اللي يتعلمهم في الفورماسيون، وسورتو لا كوميونيكاسيون ديريكت. دونك هو قرر باش يمشي نحو الحرفاء نتاعو ويمشي يقدم لهم مجهود كبير، مش حاجه سهله. اللي يفهمونا لي ستاند ولي زاتوليي اللي باش يعملهم، باش يمشي يدور في المكاتب وفي لي جاردان دونفون ايتترا. et je pense que معناها essentiellement le plus important هو هذا الكوميونيكاسيون ديريكت. محمد امين يكمل يقنع اليوم زاد لي ممبر دو جوري بالبلان كوميونيكاسيون اللي حضروا، وخاصه بخدمته وعزيمته على تحقيق مشروعه. كل ما يتعدى في البرايم محمد امين ياخذ بنصائح اعضاء لجنه التحكيم ويوريهم اللي هو مشى بكلامهم في البرايم اللي بعده. زعما يكون الكلون اول فائز في برنامج عندي فكره، مازالوا كان 4 جمعات ونعرفوا الاجابه.
نواصلوا مع المتبارين نتاعنا اليوم في عندي فكره وباش نكملوا نستقبلوا بقيه المتبارين. مازالوا 4 متبارين لليوم باش يتعداو قدام لجنه التحكيم اون اتوندون الجمعه الجايه يتعداو 6 اخرين في المجموعه الثانيه باش يقدموا لي بلان دو كومونيكاسيون نتاعهم اللي حضروهم كسوا وحدهم ولا مع لي كوتش نتاعهم. هذا كل نعرفوه في وسط البخايم. باش نستقبلوا تو سويت بحذانا احمد مديمخ. Le plan d'études stratégiques de mon unité est fixé en 3 volets. Premier volet, on a à définir le point fort, le concurrentiel de mon produit. Qu'il s'agit du produit tunisien 100%. Tous les ingrédients sont de première qualité. Le prix concurrentiel par rapport aux concurrences sur le marché local et aussi sur le marché international varie entre 15 et 20%. Au niveau des packaging sont étudiés et ciblés étiquettes et emballage. Et aussi les ingrédients de l'huile d'olive extra vierge. On a utilisé l'huile d'olive tunisienne extra vierge. Au deuxième volet, on a identifié les marchés cibles. Ce sont les professionnels national et international. Donc notre communication ce sera B2B. Pour faire transmettre les points forts de notre produit du premier volet aux professionnels. Du deuxième volet, on a étudié des moyens de communication qui sont adoptés par notre unité aussi suivant les stratégies de concurrence. On va faire une création, un site web dynamique et aussi une journée de réouverture. On va inviter les médias et des blogueurs. On va faire des séances de démonstration dans l'unité et des séances de dégustation des produits. Aussi une visite dans l'unité. Aussi on va faire des prospectus. On va participer au salon national et international, les salons d'agro-spécialité en agroalimentaire, les CIAL de Paris, Dubai Food. Aussi, on va faire des séances de dégustation au sein des professionnels et des emailing. Notre budget varie entre 15 000 dinars et 20 000 dinars. Suivant les promotions qu'on va faire en été aussi en fin d'année. نخلي الكلمه اللي ممبر دو جوري نتاعنا باش نبدا بك انت مدام عايشه. عندك هكا دي كيستيون في عينيك من بكري تحب تسال حاجه تفضل تنجم تسال احمد. والله ان البريزونطاسيون نتاعو احمد مش واضحه بالكدا معناتها بوين فيو ما فهمناش شنو اولا شنو ما لي باش تبدا لي بريوريتي علاش شنو لو مارشي كو فو فيزي باش تستعمل معناتها لي زوتي نيسيسير بور سيبلي معناتها سيت لي كليون اللي تستهدف لهم انت. دونك بون فما انت عطيتنا ان تور دوريزون على الكل اللي تنجم تعملوا. ما قلتلناش باش شكون الاولانيين اللي باش تبدا بهم خاطر فيو لو بودجي اللي عندك سورتو البودجي ماهوش كبير برشا معناتها 15. اليوم احمد ما قنعش لي ممبر دو جوري بالبلان دو كومونيكاسيون اللي قدمه لهم. لازم توا يرجع يخدم مع الكوتش نتاعو وياخذ بعين الاعتبار لي ريمارك اللي قدموهم له اعضاء لجنه التحكيم باش يتدارك النقائص نتاعو ويحضر بزنس بلان كامل ومقنع. نواصلوا في استقبال لي كانديدا نتاعنا اليوم. في عندي فكره مازالوا 3 كانديدا باش نستقبلوهم اليوم باش يقدموا لنا البلان دو كومونيكاسيون اللي حضروه بعد الفورماسيون اللي تلقاوها من عند مدام سونيا لوغاني ديريكتريس دو كومونيكاسيون في تونيزي تيليكوم الجمعه اللي فاتت في ام اس بي. مشكوره ومشكوره زاده لاتوج اللي نظمت لنا الفورماسيون هذيا. باش نستقبلوا تو سويت ان كانديدا نجم نقولوا ان النيفو نتاعو مشكور برشا من عند لي ممبر دو جوري وقاعد يقدم بالكدا. il maîtrise très bien son projet اللي هو ايكولوجيك en fin de compte. الكومبوستاج نتاع لي ديشي فير وزاده الكرياسيون تاع ليتيير انيمال لي برودكسيون دو لا ليتيير انيمال. البروجي عرفتوه اكيد نتاع امير شعيب اللي نستقبلوه تو سويت. امير شعيب. Bon, اليوم كبروسيدي دو ماركتينغ معناها يلزمنا نرجعوا نعملوا ان تي روتور ان اريير باش نشوفوا السيبلاج والسيغمونتاسيون. شكون لي كليون فينو نتاع لي كليون نتاعي معناها عندي لي زاغريكولتور عندي لي غروسيست عندي لي ديتايون عندي لي بيزاجيست عندي لي فابريكون تير فيجيتال عندي جماعة الريفيجيتاليزاسيون عندي l'aménagement de terrains de sport pépinières ou terrain de golf عندي les pépinières de gros ou pour la litière عندي les éleveurs de poulets de chair ou les éleveurs bovins. بالنسبة للكامباgne j'ai prévu 4100 dinars معناها total pour la campagne.
qui vont être détaillés comme suit. بالنسبة les affiches, 1000 affiches. بالنسبة les panneaux, banderoles, cadeauettes, stylouettes ou casquettes, des casquettes ou des t-shirts avec le nom de la compagnie ou le logo. Bien, des tasses à café, les responsables, des brochures en carton, ferme les différents produits détaillés, site web dynamique, les publicités les journaux ou publicité radio, site bien sûr. Il faut aussi comprendre le consommateur final. Le consommateur final qui fait le produit est bénéfique. Aide à la rétention de l'eau, aide à réduire l'utilisation de produits chimiques, réduire l'érosion, augmente l'infiltration, réduction des décès et des maladies chez les plantes, chez les animaux, augmenter la porosité des sols, anticiper les questions du consommateur. Le consommateur لازم نحكيو معناها لغته كيف خاطر البروسيدور نتاعي بي تو بي باش نمشي له ديريكتومون. بالنسبه للبروموسيون ركزنا على لوغو والمارك دو كوميرس اللي هي جرين سايكل مازلت ما خرجتوش اون كور ان شاء الله مع البيزنس بلان كل حاب. دوكيومونطاسيون sur les produits, la publicité, les salons commerciaux comme le salon تاع الفلاحه ou seulement le salon des produits recyclés. On a les publicités imprimées avec un succès marginal déjà. On a les essais sur terrain, les études de cas. Ou les articles promotionnels. J'ai déjà envisagé aussi un don de gratuit de produits. Chez le Belediet, Blèche, وزيد en plus حتى الخدمة تاع البلدية نعطيهم les casquettes ou les t-shirts حتى الكونسوماتور يستانس بالمنظر نتاع اللوغو نتاعنا ce qui entraînera une intrigue في مخه باش يقول اش بيه البرودوي هذاك كيفاش. فما هكا ان كلان دوي من عند سي وليد كو جي كابتي يظل لي عجبتك برشا الحكايه سي وليد. En fait, عجبتني خاطر من الاول قال شكون الكليانات نتاعي دونك il a compris cet aspect là اللي هو الكوميونيكاسيون نتاعو مرتبطه بالحرفاء نتاعو. اما بون دخلنا من الباب خرجنا من الخوخه من بعد ضيعني في الاثناء ما عاودش. Il a confondu deux choses à mon sens اللي هما le plan de communication نتاع اللانسمون والcommunication معناها régulière اللي en cours d'exploitation d'une entreprise اللي هما بالنسبه لي sont deux choses complètement séparées. الأولانية elle a pour objectif de faire connaître والثانية elle a pour objectif de fidéliser. اللي c'est pas du tout la même démarche. امير ما كانش اليوم في مستوى انتظارات لي ممبر دو جوري، خاصه وانه سنسهم في البرايم اللي فاتوا بخدمته الهايله، وهذاك علاش كانوا نوعا ما صعب معاه في تقييم لو بلان كوميونيكاسيون اللي قدمه لهم. مثالش يا امير، الكل في مصلحتك ومصلحه مشروعك، وهذا اللي باش يخليك تتميز وتتالق في عندي فكره. قريب نوصلوا لنهايه الموعد اليوم تاع عندي فكره، مازالوا كان دو كانديدات بلوتو باش يتعداو، مش دي كانديدات سي دي كانديدات اليوم خليناهم للاخر. اليوم باش نستقبلوا مازالوا هبه برحومه وجيهان شعبان اللي عندهم زوز مشاريع ديفيرون. حضروا لي بلان دو كوميونيكاسيون تاعهم، شنو باش يعملوا كوم كوميونيكاسيون، qu'est-ce qu'ils vont faire, qui ils vont cibler، شنو باش يعملوا بالضبط. هذا باش نستقبلوه وباش نعرفوه تو سويت كي نستقبلوا هبه برحومه اللي تستنى فينا. هبه مرحبا. رجعت l'analyse SWOT, les forces et les faiblesses, les opportunités et les menaces. Parmi les menaces, c'est qu'ils n'ont pas vraiment confiance dans les produits. C'est nouveau et c'est un concept جديد. Donc des plats pré-cuisinés, je comprends le goût est stable. الفكرة déjà pour changer la tradition اللي هما peut-être عندهم des préparateurs ولا des femmes dans des maisons اللي قاعدين يحضروا لهم في لي بلان نتاعهم، وكيفاش باش يبدلوا من الديمارش اللي مستنسين يعملوها باش يوليو ياخذوا دي بلا امبالي حاضرين، دي ليغوم بري كوبي، tout est prêt. Donc sur ce on a pensé à faire des PLV, les publicités sur lieu de vente dans les grossistes pour mettre des stands et on va distribuer 1000 échantillons par fast-food bien sûr pour qu'ils puissent l'essayer.
وهكاك وقت اللي باش يجربوا ils vont toucher le produit, ils vont goûter et après ils peuvent passer à l'incitation de l'achat. Voilà. خلينا نبدا بك انت مدام عايشه بارابور للبريزونطاسيون تاع هبه والشوا نتاع البريوريتي باش تبدا بدات قالت بي ال في وتوزيع 1000 اشانتيون على كل فاست فود على نومبر معين تاع دي فاست فود شنو رايك انت؟ بون هي معناتها مشات بالدبه دبه كومونتي بال على قد ساقيك على قد فوالا لا على قد حسابك فوالا اكزاكتومون بون سي اون ديمارش برودونت وعارفه روحها حسب البودجي نتاعها اما زاد من بعد معناتها plus tard dans le projet, vous ambitionnez d'agrandir votre projet. Donc là, vous pensez à un plan de communication beaucoup plus ambitieux aussi pour toucher... Bien sûr, on a pensé, qui m'a dit comme déjà à faire un label dans les fast-food. Vraiment, c'est très poussé. C'est-à-dire une marque, par exemple, qui m'a d'autres marques de pâtes. Quand on voit la marque, ça incite le consommateur d'acheter. Donc, si on a une marque auprès du consommateur, puis on ira في fast food, il y a même hygiène, il y a même qualité goût, qualité prix. Donc, du coup, il y a des références. Mais vous pensez aussi, il faut penser aussi à votre visuel, au logo, au nom. Maintenant, on va se répéter. مش لازم تقولوا لنا توا mais à quelque chose avec des professionnels ils vont vous conseiller ce sont des choses qui vont rester ça c'est un investissement de départ. في المشاريع اللي كيف مشروع هبه الكوميونيكاسيون مهمه برشا باش تعرف بمنتوجك وتقنع المستهلك انه يبدل عاداته ويستعمل نوع متاع منتوج ماهوش مستانس بيه ولا عمره ما جربه وهذايا يلزمه بيدجي كبير يخليك تحقق لي زوبجيكتيف نتاعك. هبه توا عندها بين يديها المعطيات اللازمه الكل باش تحضر البزنس بلان تاعها وتقنع لي ممبر دو جوري. موصلين معكم في عندي فكره كنا حكينا من بكري جبدنا مع سي وليد على لي زيكول لي بون زابيتود دو ليكول اللي مازال توا يتذكرهم سي وليد لي زيكول شامونك شويه لما حاله في تونس كان النظام تاع التعليم تاعنا يزيد يتكبس شويه. عندنا واحده من لي كانديدات اقترحت نظام بديل حاجه جديده ممكن في التعليم كي بو اتر اون التيرناتيف للي بارون اللي يحبوا يقريوا اولادهم اوترومون. دونك ليكول تونيزو فنلنديز مشروع جيهان شعبان اللي باش تستقبلوها تو سويت بحثنا. جيهان شعبان. La campagne de communication باش تبدا comme suit. Donc, la première des choses, on va commencer par avoir un comité de soutien qui est fait d'experts en éducation, de conseillers, de psychologues, de relais d'opinion et même de conseillers en communication. On va travailler pour la définition d'un message clé qui va être porté durant toute la campagne de communication. Bien sûr, ces messages clés, il y en a déjà qui ont favorisé l'épanouissement de l'enfant et son apprentissage parallèlement. Zeda a travaillé sur la stimulation de ses acquis et le développement de sa créativité. Et bien sûr, assurer un développement psychomoteur rassurant pour les enfants. Et ma campagne va se diviser sur 3 phases. Il y aura la pré-campagne. Durant la pré-campagne, je vais préparer un événement qui va être sous la forme d'une conférence. Dans cette conférence-là, je vais convoquer des parents, des experts. Il y aura bien sûr le comité de soutien à l'Irkitali. Il y aura aussi des experts de l'éducation, des conseillers, des psychologues. Et il y aura beaucoup de parents. Lors de cet événement-là, là où on va parler des défis et des opportunités du système tuniso-finlandais, باش نحكيو على tout ce qui est innovation en termes d'éducation. Oui, nous sommes العالم parce que parfois on n'est pas sûr que les Tunisiens عندهم فكرة على le développement de l'éducation partout dans le monde et on se reste figé sur le même système de bourrage de crâne tunisien. Par la suite, il y aura la phase campagne. Durant la phase campagne, il y aura les journées portes ouvertes de l'école. Il y aura aussi, ça ne va pas être du carpet bombing, mais il y aura aussi beaucoup de couverture médiatique. Je vais avoir recours à la radio. Si je gagne, Express FM aura la gentillesse de nous accompagner pendant une année de publicité. Il y aura aussi la presse écrite. Et pour la presse écrite, je vais me focaliser principalement sur des revues et des magazines spécifiques qui
كيف ما parents et nos enfants اللي هما des revues et des magazines توانسة. Peut-être aussi le magazine Femmes de Tunisie, parce qu'on sait tous l'importance que les mamans accordent à l'éducation de leurs enfants. Ce que je vais faire aussi, c'est que je vais essayer d'avoir des interviews dans des magazines. Bon, et dans ma stratégie, il y aura beaucoup de PR, il y aura beaucoup de public relations dans ma stratégie. Kif Maqal Mahdi, l'éducation, c'est quelque chose de très sensible. Et moi, je ne vois pas que ce serait très adéquat d'avoir des publicités crues qui passent à la télé pour dire venez inscrire vos enfants à mon école. Mon approche est plutôt une approche de réflexion, de conviction, de porter les parents à comprendre c'est quoi le système tuniso-finlandais et surtout d'être convaincus. J'avais une question, mais j'ai oublié de est-ce que vous travaillez dans le domaine de la communication et de PR, donc je pense l'exposé professionnel, il n'y a rien à dire. Ça se voit qu'elle est bonne domaine, mais je pense qu'on ne va pas ajouter d'autres choses sur ce point-là. ونذكر زاد قبل ما نجيك سي عبد الستار انه بعد شويه في ليميسيون باش تسمعوا زاد راي كيف حد من الكوميونيكاسيون مي بروفيسيونيل دو لا كوميونيكاسيون. بعد شويه تكون بحثنا مدام سونيا لوغاني اللي اشرفت على الفورماسيون اللي هي ديريكتريس دو كوميونيكاسيون في تونيزي تيليكوم. من بعد تعطينا رايها في الباساج نتاع المتبارين الكل اي لور بريزونطاسيون البلان دو كوم. سي عبد الستار تفضل. حبيت نضيف ان ديتاي. الجيهان هي بيدها البورت دو بروجي خاطر عندها كوميونيكاسيون فاسيل واختار كان عملت مشروع وما حد اخر عمل مشروع اخر هي الكومينيك تري بيان دونك elle arrive à convaincre. Je pense que on elle-même هي البورت عم تبقى لو كو انا يظهر سي ريفيزيتي بصراحه دوري شويه c'est révisé à la hausse dès le départ avec Ashkona même pour la location. doubler le coût c'est sage à خاطر عندي فكره comme dans mon domaine à moi j'organise beaucoup de choses donc c'est un minimum 140 150 c'est un minimum. جيهان قنعت اليوم أعضاء لجنة التحكيم بالبلان دو كوميونيكاسيون اللي حضرته. عندها جوست تعديلات خفاف ويكون مشروعها متكامل ومتنسق. بعد لا سمعنا تقديم الفوج الأول متاع المتبارين ناخذوا راي لا فورماتريس اللي علمتهم كيفاش يحضروا بلان دو كوميونيكاسيون مدام سونيا لوغاني ديريكتريس دو كوميونيكاسيون في تونيزي تيليكوم. نكملوا معكم اليوم في البرايم نتاع عندي فكره عندنا سبيشال جيست اللي يقولوا له لانفيتي سبيسيال ان فيت نتاع اليوم هي تو سامبلومون مدام سونيا لوغاني لا ديريكتريس دو كوميونيكاسيون في تونيزي تيليكوم اللي عملت الفورماسيون اللي تعداو عليها لي كانديدا اليوم قدام لي ممبر دو جوري لا فورماسيون ان كوميونيكاسيون. اكثريتهم لي كانديدا اللي تعداو اليوم كانوا حاضرين في الفورماسيون هذيا في السيمينار اللي نذكر دار في الام اس بي الجمعه اللي فاتت. مدام سونيا لوغاني اصرت انها تجي اليوم تسمع لي كانديدا شنو هما لي بيرفورمانس نتاعها بعد الفورماسيون اللي قدمتها لهم. مدام سونيا مرحبا بك. دونك اليوم حضرت من الاول دونك سمعت لي كانديدا اللي تعداو في الجروب الاولاني اليوم كل واحد قدم ان بلان كوميونيكاسيون كيما ينجم وكيما يعرف كيما تعلم. شنو هي ليفالواسيون تاعك ان طونك بروفيسيونيل دو لا كوميونيكاسيون النيفو اللي وصلوا له لي كانديدا كيفاش تقيموا انت اليوم؟ En fait, je n'ai pas envie de parler d'évaluation ni de test. على خاطر قعدنا مع بعضنا الجمعة اللي فاتت toute une matinée de 9h à presque 14h. Il y a eu des échanges فيها. Je pense que les candidats ont capté un maximum des échanges qui ont eu lieu في الصبحية هذيك. Je pense que ils ont intégré dans leur démarche que j'ai vu tout à l'heure et dans leur plan de communication, dans leurs propositions, une bonne partie des éléments qu'on a discutés ensemble ce jour-là, soit les candidats voilà, c'est une étape, c'est très court encore pour dire si c'est exactement ce qu'ils vont faire ou pas, voilà, si c'est bon ou pas. Je pense que c'est une étape de maturité dans leur projet de communication qui va évoluer, je suis certaine, au fur et à mesure que leur projet avancera et surtout qui vont avancer lorsque le projet sera en phase de concrétisation. Donc une fois que je suis certaine que avec le retour des membres du jury, avec le retour du terrain, الفكرة باش تتطور والبلان باش يتحسن
je suis sûre qu'ils vont tirer profit de l'échange qu'on a eu là. ما بين اللي باش يحط فوق ال 200 مليون ماركتينغ وبوبليسيتي، بين اللي مش بيحط حتى فرنك، فما اللي باش يحط 4 ملايين. كهو كل واحد عطى شيفر ان توكا وعطى مويان واختار دي سوبور دو كومونيكاسيون باش يقدم بهم ويعرف بهم بالبرودوي نتاعو باش يبيع اكثر كو سوا لي بيان ولي سيرفيس اللي قدمهم بالمشروع نتاعو. الجمعه الجايه باش نستقبلوا جروب ثاني من لي كانديدا نتاعنا نتاع عندي فكره 6 ثانيين اللي قعدوا باش يتعداو الجمعه الجايه قدام لي ممبر دو جوري. نذكر انهم باش يقدموا زاده لي بزنس بلان نتاعهم اكري كل واحد من لي كانديدا نتاعنا لي ممبر دو جوري. ما تنساوش انه زاد الجمعه الجايه عندهم فورماسيون اخيره في الكرياسيون دونتربريز، دونك باش يتعلموا كيفاش يعملوا الكرياسيون دونتربريز نتاعهم في شكلها القانوني في شكلها التجاري، تو سكي كل لي تيرم اللي تعرفوهم انتم في المشاريع، الباتين دا السوسيتي راس المال، هذوم الكل باش يتعلموهم ان شاء الله الجمعه الجايه لي كانديدا نتاعنا، باش هكا كي يكملوا عندي فكره يكون عندهم لي زاتو الكل باش يبداو المشاريع نتاعهم. شكر خاص بالطبيعه البارتنير نتاعنا في ليميسيون تونيزي تيليكوم انتربريز، كيف زاد نشكروا برشا لاتوج ال ام اس بي، كيف شركائنا في ليميسيون هذه. نحن نتقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت الجاي في برايم جديد مع لي كانديدا اللي مازالوا في عندي فكره قربنا للفينال. تنجموا تتابعونا كالعاده على 103.6 ولا 104 في صفاقس على اكسبريس اف ام، وايضا على السيت عندي فكره .tn. نتقابلوا الجمعه الجايه في الامان.